السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقيكم هذا الفيديو في احسن احوال يا ربي. فيديو جديد، هادو موديلات ديال رندا top، رندا top زوينة. شوفوا البنات الخدمة متقونه، اللي بغى شي حاجة مرحبا. زعما راه الخدمة يا سلام، شي حاجة top، اتقان. هذه جوهرة ومع الأثمنة، غنذكروا الأثمنة إن شاء الله في الآخر. بقاو معنا، بقاو معنا، الأثمنة إن شاء الله تكون في الآخر. يعني شي حاجة زوينة، اللبسة ديالها يا سلام. اخر البنات رندا واحدة اخرى، شكل اخر زوين، رحصيره بصراحة ما كنفهمش بزاف، ولكن باينة الاتقان البنات، باين واخا ما كتفهمش في الرندا، راه الا شتي هاد الرندا كتقول يا سلام الاتقان. نبدا لكم من الاول. شوف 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 شوف، الصراحة راه واو كما قال ولدي. توب الكريب سميت هادي، صراحة الملاقيه راه جديدة، الاختراع ديالها جديدة، هي اللي دارت هاد الملاقيه زوينة مع العقيق، تفنه والثوب يا سلام. ما نعاودش لكم الثوب حتى هو راه الدرس حتى هو رائع وخفيف انيق. مع الموديل اخر ان شاء الله، بقاو معنا ما تمشيو فين. الموديل اخر ديال الرندا، واخا قديم ولكن كيبقى ديما يعني عملي، ماشي واخا قديم، صراحة موديل قديم. سميت داك الدرس هذا تاج، ها هو القميص ديال الدار، الخر والبخر، خفيف وظريف، يعني الرنده خفيفة وزوينه، كتكون في يعني في شي حاجة خفيفة ديال الدار، تكون انيقه وملاقيه عادية. هذا براد، درس البراد كيقول لها البراد، ولا عينو حاجب، عينو حاجب. والاثمنه دابا مع الاخر هذه كتقام، والاثمنه والثمن ديال هذه جد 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 مناسب. مرحبا بكم، الصراحة مناسب، ما تلقاوش هذا الثمن في السوق. هذا كيدير 200 درهم، لا غلا على مسكين، 200 درهم. وغاد تركب، يا كنهضر غير الرندا بوحدها، هادي كتكون واقيلا من السوق، كتكون غير السوق 200 درهم، وكتكون مع الدرس ديالها وكلشي وملاقيه، يعني مجموع 200 درهم، عفوا 200 درهم. هاد الموديل ب 300 درهم، كتكون غريضه شوية وكتكون فيها الخدمة، يعني فيه بزاف الخدمة، يعني ماشي يعني لا 300 درهم، يعني وقيله قليل قليل عليها. وهذه الصراحة الخدمة ديالها. حتى كما قلت لكم متقونه وعريضه شوية، والخدمة متقونه كما كتشوفوا، والعقيق كتقام ب 350 درهم. لا غلا على مسكين، كلشي يلبس الرنده مع هاد الملاقيه ديالها رائعة من الابتكار ديالها، ما تلقاوهاش في اليوتيوب نهائيا. هاي هذه وهذه كما كتشوفوا راه نتوما غتقولوا الاثمنه الثمن ديالها، راه الخدمة فيها في ال départ ديالها فيها الخدمة، والعقيق مع الخدمة راه كيكون صعيب كما كتشوفوا. وهذه عاوتاني نسيت عليها الدويدات ولا قشور الحوت الصراحة السميات. كما كتشوفوا الخدمة يعني فيها الخدمة، اذا الثمن غيكون حتى هو شوية طالع، ماشي بحال الاولى والثانية. الثلاثية هذه الثلاثية خدمة بالثلاثيه، يعني شي حاجة طب. ايوا 400 درهم البنات، وشي حاجة زوينة ورائعة.